Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعين هبلي دحن دويلكم دحن دحاديركم عمل عالم زلهم سمعتنا سلام ما أخذكم يخون أزي مايكروفون ميديا ين مايكروفون ميديا حدش سخونكم كعامة أنكم عاد هنا مساهم النملنا ناي كل شيء عمل مستي ناي زويت سوون عقالكم أنكم كتكتسلوا سبسكرايب زي كوركم سبسكرايب جبروا لايك شير بمقبار كعامة نخالة نخصم عقوه نخت التعابروا بخبرين حتىكم سمعتنا إذا لايك مقبار كل شيء كل ميديا خمسة حتىكم ريكماندنا هجبرو إيو كرئيس لزلو إيو حزبنا تسفا ذهب كم زيهم المسؤول تجراي اندحر تزاريبو سراوي تجراي مجلس انتوسيو ودب حوحات مجلس انتوسيو انتهي إنا كل شيء عنا بلكم اتوم عبدي سابا زلو امباسيتات امباسادرهم كلهم ناب تجراي كسودو إيو ملناكم نيرناينا كل شيء عنا ريو إيو كل شيء عنا سمعو إيو بفلايك عامة عبزي ابو أمريكان تنبر ناي أمريكا زي قلنت عزنا سلزلنا انتهي يقبر كم زلو تناي أمريكا امباسي اب إثيوبيا زلو أفتوناي أمريكا وصا قداي منستر كينا نحتتنا تعيز قبر زلو ازي يبالاش هلو كمز جيروم يتقعلو نوي وقي إدالو اللو ناي بلسقنا ناي أورومو بلسقنا مليسهم كعام جونسايد كفصم إيوم مليسهم كعام بزوح حزب قتل إيوم بزوح حد كانوا سياخ دافر إيوم ازو وقي ازين تتلعي لهازقن إثيوبيا تهل تبهال نجر أي تهلنينا إلنا نالنا كل شيء أخينا نافتونا ستيت ديبارتمنت ويكعامنا أمريكا وصا قداي منستر كينا نحتتنا نزاربنا ازي عاولنا يقد خنزارو بيبلنا منياتهم تي انفورميشن كندي زاكد تقام مخان خردكم الى سمعتي هذه تግራይ ተልዓለት تግራይ መሪር ወዕዩ ህዝቢ ጨኒቁ ወዕዩ ካብዚ ዝበለ ዝመጽእ ምንም ነገር የለን እዩ ህዝቢ ብጥምየት ይዝመውተሎ ህዝቢ ብሕማም ይመውተሎ ኣብ መዓልቲ ብዓሰርተታት ዝቁጸሩ ሰባት እዮም ዝቕበሩ ዘለው ኣብ መቐለ ዘሎ ሰብዓ ኻሬ ኣብ ሽረ ዘሎን ካተር ተሰሚዑ ይፈልጥን ኣብ ዓዲግራት ዘለው ተማዛብልቲ ኣብ ሱዳን ዘለው ህዝብና ሓያል ዝኾነ ሽግር መከራ እዮም ዝነውናና ኡይና ንብል ብመዓልቱን ሰላማዊ ሰልፍ ይግበር እዩ ይብዛሕ ወሓድ ግን ከብትዘለካ ብትዘይግነትካ ኣብዛ ዓዲ መሰል ኣለው የሓደ ሰብ ወይ ዘይጋ እንድሕር ኮይኑ ናይቲ ዓዲ ከይዱ ንኽሓትት ከይዱ ንኽዛረብ ብፍላይ ከዓም ካፍቱ ንነብረሉ ስቴት ወይ ከዓመ بنا إثيوبيا قواطرا خلل توكلت نافتو حزب زخدو نااتهم نحتمينا معناتهم نحنا نمرصينا وزي توكلتنا بزح ነገር ይስራሕ ስለዚህ هذه ናይ መጀመሪያ እንተ ኮይኑ እምበር ናይ መጨረሻ ዘይኸውን ናይ ኩሎም ናይ ሕብረት ኣውሮጳ ኣምባሳደራት እውን ይዳለው ከም ዘለውና ኣብ ትግራይ ክኸዱ ኢና ሰሚዕና ዘለና كل ነገር እንታይ ዝካየድ ዘሎ ሓያል ዝኾነ ጭንቂ ሓያል ዝኾነ ፍርሒ ኣፍቶም ናይ ኮር ዲፕሎማቲክ ኣብ አዲስ አበባ ዘሎ ተላዒለሎ ህዝብ ለማዓንት ገስጊሱ ናይ ኣሜሪካ ኣምባሳደር ኤርቬን ማሲንጋ ከም ዝትሪእዎ ዘለኹም ኣብ ሽራኣት የሎ ምስ ውድብ ሕወሓትን ምስ ናይ ትግራይ ግዝያዊ ምምሕዳርን ከዛረብ ምዃኑ ክዛተ ምዃኑ ሓገዝ ከዓም ሒዙ እዩ ኣትዩ ዘሎ كم زتريو وزلهم عبد حري أمباسادر إيرفين ماسينغا تريو وزلهم زيتات يقوم تريو وزلهم بباكو تعشقة كاليون بزح حاجة يحيز مسيو USAID نجزيو تطوي لي زلوا هزون خلي عب ستورس لزلوهم نتهزبنا تشجيرو زلوا نجزيو زات نحن السيو جن اتهزبنا أم عسكرات زنيو أبشرة زنيو أم مقالة زنيو كالي جزء مسيخهم كم تقدم هز تجورو وزن وركم مسيخهم يلكم كتكدو خن الزاربينا ريبورت خن جبرينا يلكم تخدوا له نجار يلن تودو انتو خنكم ودو هازجن ناي مودعتايا زخرم تزي ابزي انت خريمنا خويننا حلقنا مالتيو عدنا عمد احنا علي مالتيو مرير ويت سراوي تግራይ እና በለ ብጣዕሚ ይዝረብ ስለዘሎ ኣምባሳደር ኤርቪን ማሲንጋ ገስጊሱኩም ትዝለኩም ዘለኹ ዝተሓዝሒዙ ናብ ትግራይ ኣትየሎ ሽረ ኣትየሎ ካብ ሽረ ንመቐለ ኸይድ እዩ ዝብል ሰሚዕና ኣለና እዙይ ብጣዕሚ ኣገዳሲ ብጣዕሚ ዝሕብን ዝኹርዕ እዩ ድፊኢት እንተጌርካ ኣውዙ ዲሞክራሲ ዘለዎ ዓዲ ኣብ ኣውሮጳ ትነብሩ ኣብ ኣሜሪካ ትነብሩ ኣብ ኣውስትራልያ ትነብሩ ብፍላይ ኣብ ዝለዓለ ዲሞክራሲ ተወከልትኩም መሪፅኩም ትሰዱ ህዝቡን ሓደ ኮይና እንድሕር ዘይተዛሪብና ምእንተ ህዝብና ምእንተ ዝሳቀ ዘሎ ልዕሊ 2 ሚልዮን ህዝቢ ካብ ምዕራብ ትግራይ ካብ ምብራቅ ትግራይ ተማዛቢሉ ካብ ደቡብ ትግራይ ተማዛቢሉ ካብ ጸለምት ተማዛቢሉ ዝነብር ዘሎ ዝሓልቕ ዘሎ
هذه دارجان نبخي يريو مابشرة أفتم عسكر أتون هلو إيرفين ماسينغات أمريكا أمباسادر نبخي يدارجاري يوم هذا السيد من ناير من فوتوغرافات سمعتي أو حامي من نجار مدحاني زبهال يلا أنجتهم تأثير من نجار إخلن تيتعامل نوح جزء دقوا مسويهم سويتنا سويا هسانات قول عدو زنورون تبتينهم كيدمون ببخياتن بحزنن حامي مدنا تساق يزل هزمنا ريو دارجا بخيو إيرفين ماسينغا زي أكل يزل شجرة بتجري زي أكل يزل بتجري سلزي حدا خوينا خين نبر حدا خوينا خين الزارب كمن جيتها تشوز ولا وخ الزارب ينا جيتها تشوز سمعتي كم جيتها تشوز مسألة ناي مجرشا زورده سب أب تجري تريو بقولو أي فلتن تجروا إنه تنتج أريز حدا يو إتهم قد ما هذا حيدم كيدم زنابرو نكابو ب100% يحشو هاتلي لهم كحيدم نحنا بلسقنا عينا لهم زخدل لو دق حاوبو انتي أريه نساتهم جن نمنتا هذا إيرفين ماسينغا تناي أمريكا بريزيدنت يكون ناي أوروبا أمباسادرات يكون ناب تجري كي يخل كل يوم زلهم هاي تخيدين نقوله ناي وصا زيجاتات ناي وصا باسبورت زلكم تغارو كوانتي أريه خي تخيدون ناب تجري له كل كلين يريو أبي أحمد هذا جن تناي أمريكا أمباسادر ناي إنجليز أمباسادر ناي جرمن أمباسادر ناي إيطاليان أمباسادر نعبي أحمد الزاري ومخبز له سمعنا لنا عارف كاتقمت زوج جزين تتلعلو حداق أيو إلهم بتعمي أجنقهم سلوز حزوه أبي أحمد كبمنتا إشفان زقبر زلو بيجيتا شوردا بيجيتا شوردا جيتا من خمي جيري بيجيتا شوردا انتلكم من جيتا شوردا كل ما سناكل نخون نحنا عينا تتفقات 9 ناينا ناي تجارو إيو نسن ساتنا نتناقورنا اتوقع صنح سلام كيفتر تمازابل خي ملس إنه جورو بعلتنا عينا النبلة نوعلون النحوسة زي الزارب زي حرف زي حفر زي حنخ بالسروسي انتهي مهلكم إياه سب جير كحط قصري تغادن سمعتي زيد لهم دقفوا زيد لهم تقاوموا كم جيتا تشوز مثلا إن هزب تجري زبدل السب يلا هزي عبز هزوان ما أفتح شجرو جزء إذا تمازابل خي ملس معراب تجري كراش شيء توعيو هزون خي ملس توم أن عبي أحمد زتزاروا أرى أزجدده عم مشترات رح أنت يكون زي اللي بعرى ولا ديلون كزارة بخليه كريم هذا قوم نارك يزارة بنيرة أفتو برخان هالنا كو زي رخمنا أي عوت رخمنا يبل نيرة زي دم سسنا أي سراوي دم سسهم يبل نيرة كل زول النور كن حسقية أنا لو حساوية لو لما ينتبه عبي أحمد حرق زي تزبلني جيت أشوك حيا زخنة لو زخنة جينا زخنة حساوية كاوز زبالة وردت انتهالو كاوز زبالة وردت انتهالو هذا جن تجري سبب لو وعيو تجري دفي تجور له يوم كل بخباب زلوا خمس نقرأكم زلوا بزح زتمحارة قصرنا وحد انتخونون بقصري ندحر يخم وعبزي زلنا ناي تجري زتمحارة ناي يونيفرسيتي بروفيسورات لعلوا يسرح السرحو أب تفعله دكتورات إنجنيرات بتعم بزح زتمحارة زبال ليو عبز أمريكا عبي دفي تزجبر زل هزون كن بتعم زحزن إن جيتها شوك عمل ليتمس كتري اندحر أنا زي اللحو دندير يتوق البلد عادق 5 بحال عانت عم ناي جزيهم محدار بريزيدنت بدحريخ عامه بريزيدنت نلايف كوينه اندحر زي تمريص الله تግራይ تفرس اللوا نابا 3/4 تكفل اللوا تግራይ نابل زارب كم زلو سبيو ليتمس كترين تاسرح خم زلو صحيفهم زرزر شولي خذ سخيرو زغدفو اب مهراسو نغيرناكم هنا هذا حلفت فيديو رأيوه هذا حلفت فيديو رأيوه أنا تسددت اللي ورقة ون هارد كوبي مون سلازلني نسخ لطفئة على فيسبوك نخلط طفئة كل من تقريه نتاريخ نخم انت غمت زين نالك سمعتي بعكس هذي أو زي أهلني إيرفين ماسينغا تزاراري وم تايكم زجور خامة ترح كاف تلفزيون كاف دمس ويانا تግራይን ካብ ቴሌቪዥን ትግራይን ንሰምዖ ጥራሕ እንተ ይኮነ ካብቱ ኤምባሲ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዘሎ ኤምባሲ እውን ኤምባሲ ስለ ዝኾነ ክንሓትት ኢና እንታይ ተገብረ እንታይ ከፈጽምኩም መጽኹም እንታይ ከወሲንኩም መጽኹም ክንብል ኢና ዝተጻረየ ጥሉል ዝኾነ ሓበሬታ እንተረክብ ተለና ዓመ ናኡ ዘሎ ፍልፍልና ዝነገሩና ናባኻትኩም ከምጽየ ንህዚ ግን ብጣዕሚ ዝሕጉስ እዩ በሪሩ ኸይዱ ምስ ከምትሪእዎ ዘለኹም ምስ ኣማኒኤል ለሰፋ ምስ ኣሎ ምስ ፕሬዚደንት ጌታ መንኻትሎ ታደሰ ወረደ እውን ክራኸብ እዩ ምስ ላዕለዎት ናይ ውድብ ሕወሓት እውን ክራኸብ እዩ
ላዕሎት ውድብ ህወሓት ንመን ከም ዝረኽብዎ ኣይንፈልጥን ምናልባት ዶክተር ደብረጽዮን ክረክብ ይኽእል ግን ምክትል ናይ ውድብ ህወሓት ምክትል ኣቦ እምበር ኣማኒኤል ኣሰፋ ስለ ዝኾነ ናይቲ ግዜያዊ ምምሕዳር እውን ምክትል ስለ ዝኾነ ምናልባት ምስኡ ክዛረብ ይኽእል የግዲ መን ተረኸበ ኣይኮነን ግን ክልቲኦም ውድብ ህወሓትን ሰራዊት ትግራይን እንድሕር ተዛሪቦም ኩሉ ይሰምዕ ሰማዕተይ ንህዝቡ ዝኣኽለኒ ክሻዕ ዝቕፅል ግዜ ሰላም ደሓን ዋዕል ደሓን ህደሩ ቻው